ديال التبييض. الحمد لله، يعني كاينه واحد العلامه، كاينه واحد جوج ديال الاعشاش اللي ها هو الاول، ها هو الاول هذا، وكاين الثاني ها هو فينا هو. غني عن التعريف، العظام ديال الحبار، كل واحد شنو كيقول له، السيبا ولا العظام ديال الحبار. المهم هادو الخوت، يعني في الساعة ديال التزاوج، يعني الساعة ديال التفريخ، حاولوا ولو فهمتي غير بحال دابا البيض جوج مرات في السيمانة كافيه، الخس جوج ثلاثة مرات في السيمانة كافيه، الكالسيوم بودره بغيتي ما تزيدوش، بغيتي تزيدو ماشي مشكل. هذا كتخلطو مع الماء، ساعة نشرح لكم الطريقة ديال الخلطة ديالو، يعني شحال ديال العبار كتعمل وشحال ديال هذاك. ولكن هادو وهادو والعظام ديال الحبار هذيك واحد الحاجة اللي اساسية باش الانثى وبلاتي نسينا. وهاد الحجارة هادي حتى هي راه كتساعد في الكالسيوم. ها هي.